سالو تو الموند، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. لا غوسيت ديال اليوم هي لي طاغلياتيل في ميزون، وفي الحقيقه اون بريباراسيون دو باز بور لي بات فريش. اختاريت اليوم ندير الشكل ديال لي طاغلياتيل، تقدروا تخدموا بها اي شكل، يعني لي بابيون اي نوع بغيتو. يعني لا باز هي هذه، هما جوج ديال لي زو يكونوا كومبلي ويكونوا الفوليوم ديالهم كبير، مع 200 غرام ديال دقيق الفرص. لو برينسيپ ديال هاد لا غوسيت هو كل 100 غرام فرص كنحتاجوا معاها بيضه وحده الحجم ديالها يكون كبير. علاش الفوليوم هنا ضروري ديال البيض؟ لان الا كان البيض صغير غنضطروا نزيدوا شي شويه ديال الماء، وهنا غادي يكون مشكل. الا زدتوا الماء ثاني بزاف لاباط غادي تجي رطبه، وحنا لاباط ديالنا خصها تكون قاصحه، فريمون قاصحه، ماشي سهله في لو طرافاي ديالها. داكشي باش من الاحسن نختاروا لي زو يكون الفوليوم ديالهم كبير من الديبار. اذا كنحاول نخدم مزيان هاد لاباط، نعطيوها شويه الخاطر، ما خصهاش تجينا رطبه. كنحاول دابا غير نجمع لي زانغريديون ومن بعد غنخدمها في لو بلان دو طرافاي. اذا العجينه هي ولات اوموجين ولكن مازال ما مدلوكاش. كنخدمها مزيان في لو بلان دو طرافاي، كنعطيها الوقت ديالها الكافي حتى كتكون يعني كتولي اوموجين. ومن بعد كناخذ لو فيلم اليمونتير وكنحتفظ بها واحد 30 مينوت. تقدروا تخليوها غير على برا ولا ندخلوها للثلاجه، المهم 30 مينوت كتكون كافيه. يعني هاد نص ساعه غادي تسهل علينا الخدمه بهاد العجينه. من بعد كما كتلاحظوا درت شويه ديال الفورس فوق لو بلان دو طرافاي، ماشي حيت العجينه غتلصق لا، ولكن غير باش ما يكونش عندي هذاك لو ريسك ملي غادي نهز هاد العجينه ونخدم بها في لو لامينوار ما يتلاصقوش ليا لي فيلامون اللي غنصيبهم ديال الطاغلياتيل، يعني دوك الاشرطه الطوالين ديال الطاغلياتيل ما يلصقش ليا واحد مع الاخر. اذا غير بالرولو هنا غادي نايطاليها سور لو بلان دو طرافاي. الناس اللي ما عندهمش لو لامينوار، يعني ما عندهمش هذيك لا ماشين ديال الشباكيه، يقدروا يخدموا غير بالرولو عادي ويديروا ليبيسور اللي بغا. انا هنا راه غادي ندوزها مازال في لامينوار، دونك كنقطعها ل 3 بارتي باش تجينا سهله. اذا كما كتلاحظوا ليبيسور ماشي مهمه هنا. علاش؟ لان غنختار ليبيسور في لو لامينوار. اذا هنا كنحاول نرققها في الرقم اللي بغيتو، يعني نتوما تختاروا ليبيسور اللي بغيتو. ومن بعد عاد غادي نمشيو لا دوزيام بارتي باش نعطيها الشكل ديال طاغلياتيل. اذا كما كتلاحظوا العجينه غاديه مزيان، ما كتقطع ما والو. علاش؟ لانها ارتاحت بيان كوم يلفو. اذا لي فيلامون كما كتلاحظوها ما حتى واحد فيهم ما ملاصق مع الاخر. علاش؟ لان درنا داك شويه الفرص في لو بلان دو طرافاي في الاول فاش كنا كنيطاليو في العجينه. اذا كما كتلاحظوا ليبيسور هي هذيك وما ملاصقين ما والو، لان من بعد ضروري خصنا نخليوهم ينشفوا. انا ما عنديش لو سيشوار ديال الباتيسري، كنخليهم غير هكا، يعني يا اما غنشفهم هكا كل واحد بوحدو عادي، لان ملي ملي غتسلق غادي يتفكوا على بعضياتهم. سينو ملي كنشريو لي طاغلياتيل راه كنشريوهم هكا بحال لي سيركل، نقدروا نشفوها في اون اوتر فورم بحال اللي غادي نوريكم دابا. اذا ممكن نديروا هاد لو دوزيام تيب. ايوا بالصحه والراحه.